السلام عليكم يا جيش ابطالي، ورجعنا لكم في فيديو جديد. اعرف بيكم انكم راح توصلوني اكثر عدد اللايكات. في اليوم الفيديو راح نتكلم عن الصربية الراقصة اللي كانت تظهر بالشوارع ترقص الرقصة الصربية. خلونا نبدأ بالفيديو، سوينا لايك حباب واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. الصربية الراقصة كانت تطلع في الشوارع وترقص. ما كان في مروا شباب من عند مستشفى فشافوا امرأة عم ترقص، فطلبت من الشباب ان يرقصوا معاها. لما راح الشباب حتى يرقصوا معاها شافوا انه مخبية سكينة معاها، كانت عم تلاحقهم حتى تقتلهم. هم قبل هربوا وراحوا للشرطة وخبروا الشرطة عن هاي الصربية الراقصة. فهنا الشرطة قامت تدور ما لقوا هاي المرأة. عجيب انه اختفت من هاي المنطقة نفسها اليم المستشفى. من اختفت اليم المستشفى ما لقوها ابد. كانت اكو بنت عم تصور على التيك توك عن هاي الصربية الراقصة، تروح نفس الشارع اللي طلعت بيه هاي الامرأة الراقصة. راحت نفس الشارع وتدور وتنشر وتقول لمتابعينها وتباوع انه اكو في شي يم السيارة وتباوع، وهنا حدثت الفاجعة الكبيرة. وصلنا وشنو حقيقة هاي المرأة وانتشرت بالتيك توك. وصلنا المقطع، لا تنسوا اللايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. كما كما مع السلامة.